السلام عليكم، مرحبا بكم في لا سيونس 14 من الحصص ديال الجبر. بعد ما شفنا في السيونس اللي فات لي زوبيراسيون سور لي ماتريس، غنشوفو في هاد لا سيونس شنو هي اون ماتريس سيميتريك، شنو هي اون ماتريس ايدونتيتي، وشنو هي اون ماتريس دياغونال. نبداو اون ماتريس سيميتريك، يعني ساهلين هادو ما فيهمش شي صعوبة. يعني اون ماتريس سيميتريك. شنو هي اون ماتريس سيميتريك؟ يعني اون ماتريس، اول حاجه كاري. اون ماتريس كاري. عارفين شنو هي كاري؟ هي فاش يكونوا عندي ليلين تيساويو لي كولون. كانوا عندي ثلاثه ليلين، ثلاثه لي كولون. كانوا عندي جوج ديال ليلين وجوج ديال لي كولون. اي يعني اون ماتريس كاري qui est égale à sa propre composée. يعني فاش تكون لا ماتريس تتساوي لا ترونسبوزي ديالها، يعني هنا راه سي اون ماتريس سيميتريك. اكزامبل، اون ماتريس ا، يعني واحد ناقص جوج صفر ناقص جوج ثلاثة ستة صفر ستة ناقص واحد. يعني فاش غنبغي نحسب ا ترونسبوزي، ا ترونسبوزي تساوي، يعني فاش نقول ا ترونسبوزي هي تنقلب لي لين مع لي كولون، يعني لي كولون تيوليو لين ولي لين تيوليو كولون. يعني واحد ناقص جوج صفر اللي هو لا لين الاول نرجعو ان كولون، لا لين الثانيه اللي هي ناقص جوج ثلاثة ستة نرجعها ان كولون، لا لين الثالثه صفر ستة ناقص واحد نرجعها ان كولون. تلاحظوا بان ا تساوي ا ترونسبوزي، يعني واخا قلبت لي لين مع لي كولون يعني خرجت لي لا ماتريس ترونسبوزي ديالها متساوي. اشنو تتلاحظوا الا خدنا هاد الماتريس ا؟ تتلاحظ بان واحد ناقص جوج صفر لا لين الاولى راه هي لا كولون الاولى، واحد ناقص جوج صفر. لا لين الثانيه ناقص جوج ثلاثة ستة راه هي لا كولون الثانيه، ناقص جوج ثلاثة ستة. لا لين الثالثه صفر ستة ناقص واحد راه هي لا كولون الثالثه اللي هي صفر ستة ناقص واحد. يعني غير نشوف ماتريس نشوف بان لي كولون مع لي لين ديالها متشابهين، يعني سي اون ماتريس سيميتريك. سالينا لا ماتريس الاولى، ندوزو للماتريس الثانيه. يعني اون ماتريس ايدونتيتي، اون يعني جوج، اون ماتريس ايدونتيتي. شنو هو التعريف ديال اون ماتريس ايدونتيتي؟ يعني فاش يكون عندي تو لي زيليمون، tous les éléments tous les éléments sont nuls. يعني فاش يكونوا جميع لي زيليمون منعدمين sauf إلا sauf les éléments diagonaux. إلا لي زيليمون اللي تنتميو للدياغونال ما تيكونوش نيل، كي تيكونوا كيون ايغو ا ان.
واحد الماتريس كاري ديال 3 اكزومبل اي ليدونتيتي ديال 3 لي ماتريس كاري 3 تيكون عندي لي دياغونو لي زيليمون دياغونو تيساوي واحد و لي زيليمون الاخرين تيساويو صفر. يعني زيليمون الاخرين تيساويو صفر. اكزومبل عندك ماتريس يعني ا تساوي اكزومبل واحد جوج ناقص واحد صفر. عندك واحد الماتريس اخرى بي اتيكال ناخدو هنا واحد جوج ناقص واحد ثلاثة ستة ناقص ربعة خمسة واحد صفر واحد ناقص واحد أربعة. قالك كالكولي لي زيدونتيتي ولا ديتيرميني لي زيدونتيتي ديال لي ماتريس. بالنسبه لا ماتريس ا كي دايره دوردغ دو، يعني هنا غادي نحسب ليدونتيتي ديال ا. يعني ايدونتيتي ترمز ليها ب اي لان الحرف الاول ديال الكلمه ايدونتيتي اي ا تساوي شنو قلنا عندي. يعني هنا 4 ديال لي زيليمون دياغونال تندير واحد واحد ولي زيليمون الاخرين صفر صفر. نجي ل اي بي شحال عندي هادي ماتريس كاري دوردغ 4 يعني عندي 4 ديال لي لين و 4 ديال الكولون. ديسباس انا ما غاديش يكفى كنزحموش. يعني عندي 4 ديال لي لين و 4 ديال الكولون. لي لين اللين الاولى اللين الثانيه اللين الثالثه ولا لين الرابعه. قلنا الدياغونال شحال غيساوي؟ الدياغونال غيساوي واحد. تنجي تندير دياغونال واحد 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 و لي زوطخ زيليمون زيرو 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 زيرو. يعني تتلاحظوا هنا واحد زيرو زيرو إلا خدمنا بليلين واحد زيرو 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 صفر واحد زيرو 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 صفر صفر واحد زيرو. يعني صفر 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 واحد. هادو باش يفكروكم في الالجبر لينيير تيفكروك بلي باز كانونيك. يعني تنحط لي باز كانونيك في اون ماتريس تتسمى ايدونتيتي ولا بلي كولون باش ما خدمت بلي كولون ولا بلي لين. يعني سالينا هنا الثانيه اللي شفناها اون ماتريس ايدونتيتي. غنشوفو دابا اون ماتريس دياغونال. سؤال ثلاثة يعني اون ماتريس دياغونال. اشنا هي اون ماتريس دياغونال؟ هي فاش يكون عندي تو لي زيليمون سون نول، يعني حتى هما جميع العناصر منعدمين. تو لي زيليمون سون نول sauf des éléments diagonaux sauf des éléments diagonaux. واش هنا قلنا كيون ايغال ا؟ لا ما قلناش كيون ايغال ا. يعني عندي اون ماتريس اكزومبل اون ماتريس ا يعني يعني اون ماتريس ا ولا دياغونو ترمز لها بالدي نسميوها دي واحد اكزومبل ناقص 3 4. يعني شوف هنا دياغونال ناقص 3 4 يعني ديفيرون زيرو دياغونال و لي زيليمون الاخرين زيرو زيرو ولا نسمي هادي دي جوج يعني دوغدغ دياغونال اوغدغ جوج. نجي ندير دياغونال اوغدغ 3 يعني اكزومبل عندي
واحد صفر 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 ناقص جوج صفر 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 خمسة. اشنو تلاحظوا؟ تلاحظ بأن الدياغونال مختلف على الصفر، والعناصر الأخرين تيساويو صفر. يعني لي دياغونال ما تيساويوش واحد. كون كانوا تيساوي واحد غنسميها اون ماتريس ايدونتيتي. فاش يكونوا ديفيرون ا ان تتسمى اون ماتريس دياغونال. نجيو اكزامبل دي 4. اكزامبل 5 صفر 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 ناقص واحد صفر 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 ناقص جوج صفر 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 8. اكزامبل. يعني تلاحظوا بأن الدياغونال ديفيرون يعني ا زيرو، ولا لي زوطخ زيليمون سون نول. الا بغيت نحسب ديتيرمينون في هذه الحاله، يعني الديتيرمينون في هذه الحاله ديال فاش تكون عندي اون ماتريس دياغونال تتساوي البرودوي دي تيرم دياغونو. يعني تنشد لي زيليمون دياغونال تندير عمليه ضرب فيما بينهم. عندي اكزامبل ديتيرمينون ديال دي واحد شحال تتساوي. دي واحد نشوفوها شحال تتساوي ما عنديش دي واحد، عندي دي جوج شحال تتساوي. يعني ناقص 3 في 4. ناقص 3 فوا 4 تساوي 12. ديتيرمينون ديال دي 3 شحال تتساوي. يعني لي زيليمون دياغونو بيناتهم واحد في ناقص جوج في 5. ناقص جوج في 5 10. ناقص 10 في واحد ناقص 10. يعني ناقص جوج في واحد في 5 تساوي ناقص 10. ديتيرمينون ديال دي 4 تساوي 5 في ناقص واحد هي ناقص 5 في ناقص جوج هي 10 في 8 هي 80. يعني 5 فوا ناقص واحد فوا ناقص جوج فوا 8 تتساوي 80. يعني الديتيرمينون ساهله ديال الكالكول فاش تكون عندي اون ماتريس دياغونال. وبالنسبه يعني اون ماتريس دياغونال، يعني اذا كانت عندي يعني ماتريس سوا دو ماتريس، يعني واحد الملاحظه اخرى، سوا دو ماتريس ا و بي، ا فوا بي تتساوي بي فوا ا اذا كانوا عندي دي ماتريس دياغونال. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا هذه الحصه، وان شاء الله مازال حصص اخرين في الجبر.